مرض مهم وهو مرض السعال الديكي بيرتاسس. أولا سبب هذا المرض هو العدوى ببكتيريا تسمى البورتديلا في الجهاز التنفسي العلوي، وبتنتقل العدوى عن طريق الرذاذ. الانكوبيشن بيريود أو حضانة المرض تكون من 7 إلى 14 يوم، ونادرا ما يحدث المرض بعد سن 7. أعراض السعال الديكي بتشمل: رقم 1 المرحلة المبكرة للمرض، وفي هذه المرحلة بتبدأ الأعراض تدريجيا بسعال يزداد ليلا مع كحة وارتفاع طفيف في درجة الحرارة. ورقم 2 مرحلة السعال الديكي بتزداد حدة السعال ويحدث في نوبات عديدة متكررة، وبيأخذ صور مميزة تنتهي بصيحة تسمى صياح الديك، وأثناء النوبة يكون الوجه محتقنا وتكون العينان جاحظتان مع نهاية نوبات السعال. وقد يحدث قيء يحتوي على إفرازات مخاطية غليظة، كما قد يحدث نزيف من الأنف أو تحت الملتحمة وتورم في الجفون. المرحلة الثالثة وهي مرحلة النقاهة من المرض، وفيها تقل شدة وعدد نوبات السعال، ولكن بتتكرر نوبات مع أي نزلات برد عادية وبتستمر لعدة أسابيع.